السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عماد، وهنتكلم النهاردة عن تي كود فبرة يستخدم لإعادة تعيين البنود المخصصة. أنا لو عملت ريفرس القيد بالخطأ وعاوز أرجعه تاني، بستخدم فبرة تستخدم لإعادة تعيين البنود المخصصة وعكس المستندات المخصصة. تساعد في إلغاء المقصة التي تمت بالخطأ بين المستندات المالية. تستخدم بشكل أساسي عندما تحتاج إلى إعادة فتح بنود تمت مقاصتها سابقًا. جزء من مجموعة معاملات إدارة المستندات المالية في SAP FI. أهميته: تعتبر أداة أساسية لتصحيح أخطاء المقاصة المالية. تساعد في إعادة فتح البنود المغلقة للمعالجة. تحافظ على سلامة البيانات المالية وتكاملها. متى تستخدم فبرة؟ عند دفع مبلغ لمورد بالخطأ، عند الحاجة لإلغاء مقاصة تم بين مستندات، عند الرغبة في عكس مستندات المقاصة. الفرق بين FB08 وفبرة: الغرض الرئيسي FB08 عكس المستندات المالية، فبرة إعادة تعيين وعكس المستندات اللي تمت مقاصتها. FB08 عكس المستندات فقط، فبرة إعادة تعيين فقط، إعادة تعيين والعكس. FB08 يستخدم للمستندات غير المقاصة، لا يمكنه إعادة تعيين المقاصة. يستخدم المستندات المقاصة يمكنه إعادة تعيين المقاصة وعكس المستند. الخيارات المتاحة في فبرة: إعادة التعيين فقط، أنا هرجع القيد والريفرس بتاعه في كشف الحساب. إعادة التعيين والعكس، أنا هعمل أرجع القيد وأعمل ريفرس ليه، هيظهر معانا القيد الأصلي. الخلاصة: معاملة فبرة هي أداة قوية في نظام الساب لإدارة المستندات المالية التي تمت مقاصتها. فهم الفرق بين خياراتها واستخداماتها بشكل صحيح يساعد في الحفاظ على دقة البيانات المالية. تذكر دائما التحقق من النتائج بعد استخدام فبرة للتأكد من إعادة فتح البنود بشكل صحيح. وهنجرب مع بعض كيفية استخدام تيوكود فبرة. هنختار دوكيمنت نمبر عاوزين نعمله ريفرس، وبعدين هنفتح شاشة FB08. هنسجل رقم المستند، وبعدين نختار كومباني كود، وبعدين فيزيكاليا، وبعدين سبب الإلغاء، سواء فترة مفتوحة أو فترة مغلقة. هنختار فترة مغلقة. ممكن نعمل ديسبلاي للقيد للتأكد منه، 1140 جنيه. وبعدين نضغط بوست. تم إلغاء القيد. هنروح نتأكد من كشف الحساب. هنعمل ريفريش. تم إلغاء القيد. عاوزين نرجع القيد تاني، هنروح نفتح فبرة، انتر، ظهر لنا القيد اللي احنا عاملين له ريفرس. ممكن نتأكد مع بعض. هنروح cleared item، ده كل القيود اللي احنا عاملين لها ريفرس. ظهر لنا هنا، هنختار cleared، هنختار من هنا دوكيمنت نمبر اللي احنا عاوزين نعمل له ريفرس تاني ونرجعه لكشف الحساب. ظهر لنا خيارين، ان انا ممكن اعمل only receipt، ده هيظهر لنا القيد والعكس بتاعه في كشف الحساب. لو انا عاوز يظهر لي قيد فقط، عايز نعمل receipt and reverse،
هيظهر القيد فقط. هنختار تاني واحدة عشان نرجع القيد إلى طبيعته. هنختار سبب العكس أو سبب المقصة، وبعدين نضغط سيف. اوكي. وبعد كده هنرجع لكاش الحساب، هنختار open item عشان نتأكد إن القيد رجع. القيد رجع زي ما كان الأول. عاوزين نتأكد من فبراير، الخيار الأول اللي هو receipt only. هنعمل ريفيرس للقيد، هنختار كولاب، نضغط عليها، وبعد كده نختار print view، وبعد كده نختار reverse document، ونختار ال reason، وبعدين نختار X. تم عمل ريفيرس للقيد. هنتأكد من كاش حساب. تم عمل ريفيرس للقيد. هنروح clear the item عشان نرجع القيد إلى طبيعته. هنختار القيد اللي تم عمل ريفيرس. هنسجل القيد اللي احنا عاوزين نرجعه، وبعدين نضغط receipt cleared item save. هنختار only receipt. كده القيد رجع، والقيد العكسي بحيث يكون ظاهر معانا في كاش الحساب. هنختار open item. ظهر لنا القيد، وظهر القيد العكسي لي في كاش الحساب. وبكده نكون اتعلمنا كيفية استخدام تي كود فبرة، وشكرا لكم.